السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالكوريكسيون ديال ليكزامان ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 1، ليكزامان ديال سيسيون نورمال 2019 2020 ديال لي بروف ابريان و بروف بومسكا. هاد ليكزامان اللي تجمعوا فيه هاد لي دو بروف داروا اكزامان واحد. دونك ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام اللي فيه 20 كيستيون. كاين 3 كيستيون اللي هما كيستيون دو كور، كيستيون تيوريك، وكاين دو زيكزارسيس، واحد الاكزارسيس فيه البيلون سي بي سي، واكزارسيس اخر فيه لي فاكتور والكونطابيليزاسيون ديال لي فاكتور. دونك على بركه الله اول حاجه غنبداو بها هما لي كيستيون دي كور. دونك بالنسبه للكيستيون دو كور، الكيستيون رقم واحد قال لنا بان كوشي لا بون ولا لي بون بروبوزيسيون. Les 3 heures figurant sur la facture droit sont toujours comptabilisées. Non. Toujours les 3 heures, يعني الغميز ولا الغابي ولا الريستورن اللي كيكونوا في الفاكتور دوا ما كيتكونطابيليزاوش. بالعكس هما كيتفاكتوراو ولكن ما كيدخلوش في الجورنال، ما كيتكونطابيليزاوش. يعني خطأ هادي. Question B. Les 3 heures figurant sur la facture avoir ne sont pas comptabilisées. بالعكس les 3 heures اللي كيكونوا في الفاكتور افوار كيتكونطابيليزاو الا كان عندنا مثلا 3 heures ريدكسيون كوميرسيال ولا ريدكسيون مثلا عطاه غابي سيبليمونتير ولا رومي سيبليمونتير ولا ريستورن اللي هو اور فاكتور. دونك في هذا لوكا كيتكونطابيليزاو فاكتور افوار. الا كانت عندنا اوبيراسيون ديال الفونت شي لو فورنيسور كيتكونطابيليزاو بالكونت ديال 3 heures اكوردي سور فونت دو مارشانديز، ولكن شي لو كليون يعني الاشا كان كونطابليزيو بالكونت ديال 3 heures اوبتوني سور اشا دو مارشانديز، يعني هذا خطا. L'escompte de règlement est un produit financier pour le fournisseur. Non, l'axe. L'escompte de règlement est une charge financière pour le fournisseur ou un produit financier pour le client. Question D. La TVA est un impôt indirect sur la production. TVA c'est un impôt indirect. ولكن TVA impôt indirect sur la consommation, ماشي sur la production. Donc الجواب هو aucune réponse صحيحة. Donc هو le rabais est une réduction accordée dans le cas. معروف ان الغابي كتعطى في لوكا الا ما كان عندنا marchandises non conformées ولا فيهم ديفو دو كاليتي ولا كان واحد الغوطار دو livraison. Donc de livraison non conforme aux marchandises commandées. Oui, صحيحة. في هذا لوكا فاش كتعطى له غابي marchandises non conformées. D'achat de grandes quantités de marchandises. Non, هذا remise. De paiement avant échéance des factures. هذا l'escompte. De défaut de qualité de marchandises livrées. Oui, صحيحة. De non-respect de délai de livraison. Oui, صحيحة. Retard de livraison. يعني ASDE كلهم صحاح. Une balance à 4 colonnes. بالانس ا 4 كولون معروف بان التوتال ديال الدي بي كيساوي التوتال ديال الكريدي وكيساوي التوتال ديال البيلون ديال الجورنال اللي جمعناهم. باغ كونطخ ان التوتال ديال سولد ديبيتور والتوتال ديال الكريديتور ما كيتساواش مع التوتال ديال الديبي التوتال ديال الكريدي. دونك هنا بالنسبه لهنا الجواب الصحيح هو هذا بي، حيت ملي كيكون 4 كولون راه التوتال ديال الدي بي كيساوي التوتال ديال الكريدي كيساوي التوتال ديال الجورنال. دونك هذا هو الجواب صحيح. دونك دابا غنمشيو على بركه الله نمشيو للاكزرسيس. نبداو عطانا واحد لا بالونس ديال واحد لونتربريز، المهم دي كونت هما كي كونت مخلطين الباسيف مخلط لاكتيف ولي شارج اي لي برودوي. دونك نحاول اول حاجه نديروها نشوفوا لي كيسيون. اول حاجه نبداو بها هما سي بي سي. دونك نخدموا السي بي سي. الطريقه باش غنخدم سي بي سي كنعرفوا بان اول حاجه باش نقاد السي بي سي شنو خصني ندير. اول حاجه كنبدا بها بالبرودوي ديكسبلواتاسيون. دونك لي كونت اللي هنا عندي داخلين في برودوي ديكسبلواتاسيون غادي نكوشي عليهم برودوي ديكسبلواتاسيون. دونك شنو عندنا في برودوي ديكسبلواتاسيون؟ عندنا فون دو مارشانديز. هذه برودوي ديكسبلواتاسيون، vente de marchandises. عندنا في produit d'exploitation. aussi شنو عندنا في produit d'exploitation؟ عندنا هذه location divers reçus حتى هي produit d'exploitation.
دونك عندي غير هاد الجوج اللي كاينين في برودوي ديكسبلوطاسيون. راه معروف لاكتيف كيكونوا سولد ديبيتور، الباسيف كيكونوا سولد كريديتور، لي شارج كيكونوا سولد ديبيتور ou les produits qui connaissent solde créditeur. يعني أن vente de marchandises ou location divers reçus, ce sont 10 produits. Ce sont 10 produits d'exploitation. Donc là, bien sûr, يكونوا solde créditeur. Donc يعني أن produit d'exploitation هو هاد 920,000 زائد 30,000. دونك هادو هما لي كونت اللي عندي صافي برودوي. دونك نجمعهم هي 950,000. دونك ها هو الجواب الصحيح هو هذا 950,000. ها هو برودوي ديكسبلوطاسيون. طريقة سامبل ما ندير السي بي سي. دونك ابخي غنشوفو لي شارج ديكسبلوطاسيون شحال كيساويو. لي شارج ديكسبلوطاسيون فيهم اول حاجه achat de marchandises ها هي charge d'exploitation. achat de marchandises charge d'exploitation. aussi عندنا هاد frais postaux et frais de télécommunication تا هي charge d'exploitation. عندنا impôt, taxes et droits assimilés تا هي charge d'exploitation. عندنا prime d'assurance تا هي charge d'exploitation. عندنا rémunération d'intermédiaire et honoraire تا هي charge d'exploitation. عندنا taxe urbaine et taxe d'utilité تا هي charge d'exploitation. دونك هادشي اللي عندي في charge d'exploitation. دونك غنجمعهم، ولكن اول حاجه خصني نرد لها البال هي هاد achat دو مارشونديز. ما غاديش ندخل ب 650,000 درهم. علاش؟ حيت عطينا ستوك انيسيال. ها هو عطينا ستوك انيسيال دو مارشونديز. هذا كيمثل ستوك انيسيال. عفوا هذا كيمثل ستوك فينال، حيت عطينا ستوك انيسيال في التحت. هذا تيمثل ستوك فينال حيت حنا في الاخر العام. حيت دابا حنا في لا فان ديال ليكزيرسيس. ها هي يعني ستوك فينال. ستوك انيسيال عاطيه ليه هو ستوك. هذا ستوك انيسيال هاد 280,000. يعني شنو غندير؟ غنحسب achat revendé achat revendé de marchandises. شنو كيساوي؟ هو كيساوي الاشا دو مارشانديز يعني هاد 650,000 درهم كيساوي achat de marchandises. نكتبها لكم باش كيساوي achat de marchandises $650,000 درهم. دونك كيساوي 650,000 درهم ديال achat de marchandises ناقص لا فارياسيون دو ستوك. ديما كنسبقو ستوك فينال هو الاول اللي هو ستوك فينال غيساوي لينا 250,000 درهم ناقص ستوك انيسيال اللي هو 280,000 درهم. وكنجي كنحسب كيخرج ليا كيساوي 680,000 درهم. دابا هذا 680,000 درهم هي القيمه ديال اشا غوفوندي دو مارشانديز 680,000 درهم. دابا حسبتها. دونك غنجي نحسب دابا الشارج ديكسبلوطاسيون. الشارج ديكسبلوطاسيون عندي غنشد هاد 680,000 درهم غنزيد ليها لي كونط الاخرين اللي داخلين عندي في لي شارج ديكسبلوطاسيون. ها هما كلهم حطيتهم هنا. يعني ان شارج ديكسبلوطاسيون غيساوي لينا قلنا 680,000 درهم ديال اشا غوفوندي دو مارشانديز اللي حسبت. غنزيد ليها لي فري بوستو اي فري دو تيليكومونيكاسيون 2000 زائد impôt, taxes et droits assimilés 42,000 زائد prime d'assurance 24,000 زائد honoraire اللي هما 70,000 درهم زائد taxe d'utilité اللي هما 54,000 درهم. ونحسب هادشي شحال يخرج ليا. دونك
غيخرج ليا في هادشي كيساوي، غتخرج لينا 872 ألف درهم. 872 ألف درهم. دونك هادشي اللي خرج ليا في شارج ديكسبلوطاسيون. دونك دابا غنمشيو نكوشيو لا بون ريبونس. ها هي 872 ألف درهم هي التوتال ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون. هو الجواب الصحيح هو دي. دابا نحسبوا الريزلتا ديكسبلوطاسيون. الريزلتا ديكسبلوطاسيون شنو كتساوي؟ الريزلتا ديكسبلوطاسيون معروفه، هي الريزلتا هي التوتال برودوي ديكسبلوطاسيون موا لي شارج ديكسبلوطاسيون، يعني 950 ألف ناقص 872 ألف. دونك عندنا 950 ألف ناقص 872 ألف، غتخرج ليا 78 ألف. ها هي 70 ألف. يعني غنشد هاد 950 ألف غنقصها من 872 ألف. نعاود الحساب باش نتأكدو. دونك 950 ألف ناقص 872 ألف غتخرج لي 78 ألف. دونك هذه هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون. هذا هو الجواب الصحيح. دابا نمشيو للنيفو فينونسي، يعني نحسبوا شارج فينونسي والبرودوي شارج فينونسيير غير البرودوي فينونسيير. دونك نبداو بالبرودوي فينونسي. لي برودوي فينونسي شنو عندنا فيه؟ لو برودوي فينونسي ما عندنا حتى شي حاجه كاينه في برودوي فينونسي، زيرو. ما كاين حتى شي كونت ديال برودوي فينونسي. دونك برودوي فينونسي زيرو، برودوي فينونسي زيرو. دونك برودوي فينونسي زيرو ما كاينش. لي شارج فينونسيير، لي شارج فينونسيير ها هو انتيغي دي زومبران اي ديت 60 ألف. دونك لي شارج فينونسيير 60 ألف. ها هي لي شارج فينونسيير 60 ألف. هو الجواب الصحيح. برودوي فينونسي ما كايناش. دونك الريزلتا فينونسي، ريزلتا فينونسي هي برودوي فينونسي زيرو موا لي شارج فينونسيير 60 ألف. دونك زيرو ناقص غتخرج لنا موان 60 ألف. هذه هي الريزلتا فينونسي ناقص 60 ألف. ها هي الريزلتا فينونسي ناقص 60 ألف. هذا هو الجواب الصحيح هو او. دابا نشوفو نحسبو الريزلتا كورون. بوغ لو ريزلتا كورون هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون 78 ألف ناقص الريزلتا بلوس لو ريزلتا فينونسي ناقص 60 ألف. دونك ريزلتا ديكسبلوطاسيون 78 ألف زائد ناقص 60 ألف. دونك عطاتينا 18 ألف. ها هي الريزلتا كورون 18 ألف. دابا نشوفو الريزلتا نون كورون، ولا الريزلتا نون كورون هي البرودوي نون كورون موا لي شارج نون كورون. بالنسبه للبرودوي نون كورون فيها البرودوي نون كورون. دونك هنا ما عندنا حتى شي حاجه بالنسبه للبرودوي نون كورون. برودوي نون كورون زيرو، ما كاين حتى شي كونت ديال برودوي نون. باغ كونطخ لي شارج نون كورونت عندنا هيا شارج نون كورونت بيناليتي اي اموند فيسكال. شارج نون كورونت 10000. شارج نون كورونت 10000. دونك شارج نون كورونت 10000. دونك يعني الريزلتا نون كورون هي برودوي نون كورون زيرو ناقص لي شارج نون كورونت اللي هما 10000. دونك غتخرج لنا موان 10000 ناقص 10000. ريزلتا نون كورون ناقص 10000. ها هو الجواب الصحيح ناقص 10000 دي. ناقص 10000. ريزلتا نون كورون ناقص 10000. دابا الريزلتا نيت دو ليكزيرسيس. الريزلتا نيت دو ليكزيرسيس هي الريزلتا كورون 18000. دونك ريزلتا نيت هي 18000. ريزلتا كورون زائد ريزلتا نون كورون 10000. دونك غتخرج لينا 8000. دونك غتخرج لنا الريزلتا كتساوي 8000. دونك هذا هو الجواب الصحيح هو بي. ها هو بي. دونك دابا زالينا الكيستيون ديال سي بي سي. دابا غنتقلو الكيستيون ديال لو بيلون. لو بيلون يعني لو بيلون غنحاول اني نقاد لو بيلون لي زيلومون اللي عندي في لو بيلون. دونك الفينونسمون بيرمانون شنو فيه؟ نكتب لي كونت. فينونسمون بيرمانون فيه الكابيتال. ها هو كابيتال فينونسمون بيرمانون. دونك هنا هذا هو
دونك البيلون اول حاجه عندي الفينونسمون بيرمانون. شنو لي كونت اللي عندي في الفينونسمون بيرمانون؟ اول حاجه الكابيتال ا ديتيرميني، نكتب نجي هنا نكتب كابيتال، لكن ما عنديش القيمه ديالها ابخي نجبدو. شنو كيتبع الكابيتال؟ واحد الحاجه خصكم ما تنساوهاش هي الغيزيلطا. دونك هاد الغيزيلطا اللي عطاوكم هنا اللي خرجت لينا في السي بي سي 8000 راه ضروري خصها تبان في، حيت هذا راه فان ديكزيرسيس، يعني البيلون دو فان ديكزيرسيس، يعني هاد الغيزيلطا ديال 8000 اصا ضروري دار فيه. هادي غيزيلطا نت اللي هي بينيفيس، غنكتبو هنا غنكتبو غيزيلطا، نكتبو هنا نكتبو غيزيلطا تاع نت، نكتبو فيها 8000 هي لقيناها. ابخي نجبدو الكابيتال ضروري خصها تدخل ا ديتيرميني. ابخي لي كونط اخرين اللي عندنا في الفينونسمون بيرمانون نقلبو عليهم. دونك عندنا هاد الكونط ديال emprunt au prix des établissements du crédit 300000 emprunt emprunt 300000. اوسي عندنا هاد سيفونسيون، ولا عندنا باش ندير الترتيب بان لي واحد الكونت اخر اللي هو فورنيسور ديزيموبيليزاسيون، حتى هو فورنيسور ديموبيليزاسيون، حتى هو 190000 حتى هو خصو يدخل. فورنيسور بيليزاسيون 190000 حتى هو خصو يدخل. عاد دونك دابا اي كونت دخلتو نحاول انني نكوشي عليه باش ما يتعاودش. هذا ديجا دخل، دونك امبران تا هو دخلتو. بقى لي هاد سيفونسيون بور رياليزي ان بروجي دانفستيسمون، تا هو كيدخل في 520000 درهم. سيفونسيون دانفستيسمون، سيفونسيون d'investissement سيفونسيون d'investissement تاهي تندخلوها، القيمه ديالها 520000 درهم. سيفونسيون d'investissement 120000 درهم، انفستيسمون 520000 درهم. دونك هادشي اللي عندي في الفينونسمون بيرمانون. ابخي راه نحسب الطوطال تنسالي. دونك غنمشي دابا الكونت سويفونت هو لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي عندنا هاد عندنا البروفي مارك اي دروا اسيميلي، عندنا لانستالاسيون تكنيك، عندنا الماتريال اوتياج، عندنا الموبيلي دو بيرو اي ماتريال دو بيرو. دونك ديزولي كاين واحد الكونت سيت ما دخلتوش في الفينونسمون بيرمانون اللي هو ديبو اي كونسيونمون ريسو، تا هو كيكون في الفينونسمون بيرمانون. ديبو اي كونسيونمون ريسو تا هو غندخلو هذا فينونسمون بيرمانون. ديبو اي كونسيونمون ريسو، ديبو اي كونسيونمون ريسو فيه شحال المونطون ديالو؟ المونطون ديالو 40000 درهم. 40000 درهم، 40000 درهم. دونك الفينونسمون بيرمون اكتيف موبيليزي قلنا فيه البروفي، لانستالاسيون تكنيك، ماتيريال اوتياج، موبيلي دو بيرو. نشوفو شي كونت اخر، تيتر دو بارتيسيباسيون، شوفوا شي كونت اخر الا كان. دونك صافي هادشي اللي عندنا فيه. دونك هادشي اللي كاين عندنا في الفينونسمون بيرمانون. هادو هما لي كونت اللي داخلين. هما عندنا بروفي مارك اي دروا اسيميلي ب 85000 درهم، بروفي دونك بروفي مارك اكسيتيرا. مونطون ديالها اللي هو 85000 درهم.
89 ألف درهم. ابخي عندنا انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج، هذا كونت كله كيتكتب هكا ماشي مشكل. انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج 1,300,000 درهم. 1,300,000 درهم. ابخي عندنا الكونت ديال ماتريال دو ترونسبور 260,000 درهم. ماتريال ترونسبور 260,000 درهم. ابخي عندنا موبيليو موبيليي اي ماتريال دو بيرو. موبيليي اي ماتريال دو بيرو 120,000 درهم. موبيليي et matériel bureau. القيمة ديالها هي 120,000 درهم. Enfin عندنا titre de participation. titre de participation فيها هي 38,000 درهم. 38,000 درهم. 1000 درهم. ابخي نشوفو. دونك دابا سالينا من الاكتيف ايموبيليزي. دابا نمشيو للاكتيف سيركيلون كلاس 3. اكتيف سيركيلون. دونك لي كونت اللي عندنا داخلين في الاكتيف سيركيلون، عندنا اول حاجه stock de marchandises, client et compte rattaché et être valeur de placement. المهم نشوف الا ما كنتش شوف ابخي الا ما كانتش حاجه اخرى تحت. دونك صافي هادشي اللي عندنا غير هاد لي 3 كونت marchandises, client et TVP. Marchandises, client et TVP. Donc maintenant marchandises, valeur ديالها 250,000 درهم. عندنا client et compte rattaché. client compte rattaché هو نفسه client فيه 100,000 درهم. Enfin عندنا TVP, titre et valeur de placement فيها 55,000 درهم. 55,000 درهم. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبة لهذا. دونك ابخي غنشوفو كلاس 4. كلاس 4 باسيف سيركيلون. باسيف سيركيلون شنو فيه لي كونت اللي فيه؟ عندنا اول حاجه فورنيسور، عندنا ريمينيراسيون دو او بيرسونيل، وعندنا اوسي هاد الكونت ديال ديت سيغ اكيزيسيون ديزيموبيليزاسيون. 3 كونت اللي عندنا. دونك الاول فورنيسور 160,000 درهم. فورنيسور 160,000 درهم. دونك عندنا اوسي الكونت ديال ديت سيغ اكيزيسيون ولا الكونت ديال ريمينيراسيون دو او بيرسونيل 80,000 درهم. دونك ريمينيراسيون دي او بيرسونيل 80,000 درهم. et enfin dette sur acquisition. dette sur acquisition تا هو القيمة ديالو اللي هي 70,000 درهم تا هو يتحط. 70,000 درهم. دونك هادو هما لي كونت اللي عندي بالنسبة الكونت الاكت الباسيف سيركيلون. ديزولي. دابا نمشيو للتريزور اكتيف.
51 عندنا تريزور اكتيف. تريزور اكتيف فيه لا بنك وفيه لا كيس. دونك بالنسبة لا بنك عطاونا فيه هي 270 ألف درهم، ولا كيس 90 ألف درهم. 270 ألف درهم و 90 ألف درهم. لا بنك 270 ألف درهم، 270 ألف درهم، ولا كيس 90 ألف درهم. دونك بالنسبة للتريزوري باسيف ما كاين حتى شي حاجة في التريزوري باسيف. دابا سالينا هادشي. دابا كيفاش نحسب المونطون ديال الكابيتال؟ دونك كنلاحظ بان اجي نحسب هاد الطوطال ديال لاكتيف كامل. الطوطال ديال لاكتيف هو نفسه غادي يكون في الباسيف، نفس الطوطال اللي في لاكتيف غيكون في الباسيف. دونك كي نحسب الطوطال ديال الاكتيف غتخرج ليا 2 المليون و 568 الف. يعني حتى في لاكتيف غندير فيه، حتى الباسيف غندير فيه 2 المليون و 568 الف. وكيفاش غنحسب المونطون ديال الكابيتال؟ نشد هاد الطوطال هذا ناقص هادشي كلشي، المجموع ديال هادشي كلشي ونحسب. خرج لي في الكابيتال مليون و 200 ألف درهم. دونك هذا هو المونطون ديال الكابيتال. شديت هاد الطوطال هذا ناقص المجموع ديال هادشي. دابا راه غنجيو نجاوب على لي كيستيون غولاتيف او بيلون دو سيت انتربريز. قال لك الكابيتال سوسيال خرجت لنا مليون و 200 ألف درهم. ها هو الجواب الصحيح، هو اخو بي. هذا هو مليون و 200 ألف درهم. لو توتال دو فينونسمون بيرمانون، توتال دو فينونسمون بيرمانون، اجيو تجمعوا هادشي، هادو غتجمعوهم، هادي يعطوكم، تشدوا هذا توتال ديال الفينونسمون بيرمانون يعطيكم دونك غادي يعطيكم 2 المليون و 258 الف. الا جمعنا هادو 2 المليون و 258 الف، 2 المليون و 258 الف. هذا هو الجواب الصحيح، هو 2 المليون و 258 الف. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دابا توتال دو لاكتيف ايموبيليزي، توتال دو لاكتيف ايموبيليزي نجمعوا هادو ديال لاكتيف موبيليزي هما. جمعنا هادو عطينا، جمعنا هادشي هذا عطينا مليون و 800 و 3000. مليون و 800 و 3000. ها هي مليون و 800 و 3000. كيستيون 11. لاكتيف سيركيلون و الباسيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون غنجيو نجمعوا هادشي ديال لاكتيف سيركيلون، هادو هما لاكتيف سيركيلون، ما هادو عطونا 405,000. 405,000 ها هي. بالنسبه للباسيف سيركيلون غنجمعوا هاد لي كونط ديال الباسيف. 160,000 زائد 80,000 زائد 70,000 عطاتينا باسيف سيركيلون غادي يعطينا 310,000. هادشي اللي جمعناهم 310,000. 310,000 فهي هو الجواب سي. اخر حاجه التوتال دو باسيف سون ريزلتا، يعني نشدو التوتال ديال هذا نقصو منه 8,000. دونك سون ريزلتا قال لك يعني 2 المليون و 568 الف ناقص 8,000 عطينا 2 المليون و 560 الف. 2 المليون و 560 الف. ها هو الجواب الصحيح، هو بي. قال لك سون ريزلتا، يعني الريزلتا ما غاديش ندخلوها في الكالكول. توتال دو لاكتيف اي توتال دو لاكتيف راه ها هو حسبناه، هو 2 المليون و 568 الف. 2 المليون و 568 الف. ها هو الجواب الصحيح، هو دي. دابا سالينا هاد ليكزيرسيس ديال البيلون. دابا غننتقلوا لحاجه التمرين الثاني اللي هو ديال لي فاكتور. دونك نشوفوا التمرين ديال لي فاكتور. دونك بالنسبه للتمرين ديال لي فاكتور، دونك l'entreprise Midi Carpo a réalisé les opérations suivantes au cours de l'exercice 2018, le 25/12/2018. Donc Midi Carpo vend à la clinique Ar-Rahma des tensiomètres à 500 dirhams l'un et 20 thermomètres à 250 dirhams l'un, remise 10% et 55% et TVA. La facture numéro 4321 est réglée 25% par virement bancaire et le reste dans 3 mois. Donc نحاولوا نقادو لي فاكتور من الاولين.
قادو لي فاكتور. نبداو بالفاكتور الاولى. دونك عندنا المونطون بغيت. كيفاش غنحسبوه؟ المونطون بغيت غادي يكون هو نشدو 10 نضربوها في 500 زائد. دونك عندنا 10 ديال الطونسيومتر ب 500 زائد 20 في 250. 20 فوا 250 ونحسبو شحال كتساوي. دونك غيخرج لنا المونطون بغيت هو 10000 درهم. ابخي غنقصو الروميز ديال 10%. الروميز غنحسبوه، غنشدو هاد 10000 نضربوها في 10%، غتعطينا 1000. هذا هو الروميز 1000. دونك شنو يعطينا نيت كوميرسيال. دونك النيت كوميرسيال غادي يساوي لينا 9000. ابخي الاسكونت ديال 5%. اسكونت الا جينا حسبنا الاسكونت يعطينا 450. ابخي كيساوي نيت فينونسي. نشدو 9000 ناقص 450 عطاتينا 8550. ابخي TVA 20%. TVA 20% كتزاد. دونك الا جينا حسبنا TVA عطاتينا 1710. دونك نزيدو TVA باش يعطينا نيت ابيي. نيت ابيي اللي هو 10200. 10260. دونك هاهي الفاكتور نيميرو 1 قديناها. دونك بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لا فاكتور كيفاش غتكون؟ هي الطريقه باش غنكونطابيليزيها. دونك انا غنكونطابيليزيها شي لونتربريز رحمه، شي لونتربريز اللي هو الاخرى اللي هي ميدي كاربو. دونك شي رحمه شي ميدي كاربو. دونك نبداو بشي رحمه. هاد لونتربريز اللي شرات رحمه، اللي شرات من ميدي كاربو هي اللي باعت. شوفوا نبداو مثلا حنا بالكونطابيليزاسيون شي ميدي كاربو. دونك غنبدا لكم بميدي كاربو. دونك نبداو ميدي كاربو. الجورنال ديالك شنو غدير؟ دونك بالنسبه لهاد لوبيراسيون دونك غدير في ديبيتي. دونك غادي ديبيتي الكونت ديال لا بنك، حيت قال لك لوبيراسيون هي ميدي كاربو هي اللي شرات. دونك يعني هي اللي شرات. دونك عفوا الرحمه هي اللي شرات وميدي كاربو هي اللي باعت. دونك يعني غنديروا لها فون دو مارشانديز، حيت هاد لي طونسيومتر اي لي تيرمومتر كيتعتبروا مارشانديز بالنسبه لهاد لونتربريز ميديا كاربو. ولكن بوغ لونتربريز رحمه اللي شراتهم راه كيتعتبروا ماتريال اوتياج، حيت غتخدم عليهم واحد المده طويله. دونك الموين دو بايمون توجور كتكون في الديبي اللي هو ريغلي فيرمون بانكير. دونك غنديروا لا بنك وغنديروا معاه الكونت ديال كليون، حيت اكريدي كليون. وغادي يكون اسكونت اللي هو اسكونت اكوردي. دونك هادو هما لي كونت ديال ديبي. دونك لا بنك المونطون ديالو هو قال لك ريغلي 25%. غنشد هذا غنقسمو. المهم بالنسبه للبروف كاع ما كيسول على لي مونطون، ليسونسيال هما شنو يدار في الديبي شنو يدار في الكريدي. يعني نعرفوا غير شنو غنديروا في الديبي شنو غنديروا في الكريدي. دونك ابخي في الكريدي شنو غادي يكون في الكريدي؟ في الكريدي غادي يكون فونت دو مارشانديز و ايتا TVA فاكتوري. دونك هذا بالنسبه لونتربريز ميدي كاربو. هادشي اللي غنديروا لها لا كونطابيليزاسيون. بالنسبه لونتربريز الاخرى اللي هي
هي l'entreprise الرحمة. فهاد لوبيراسيون شنو غيدير؟ دونك في الدي بي شنو غادي يكون في الدي بي؟ نكتب لكم ديريكتومون لي كونط اللي غادي يكونوا في الدي بي. في الدي بي غادي يكون لي كونط اللي هما ديال ماتريال اي اوتياج، وغادي يكون اوسي الكونط ديال ايتا TVA récupérable sur immobilisation، حيت شريت immobilisation. هادشي اللي كاين في الدي بي. في الكريدي غادي يكون لي مويان دو بايمون اللي هو اول حاجه لا بنك، وغادي يكون معاه فورنيسور حيت اكريدي، وغادي يكون معاه اسكونت اوبتوني. دونك هنا هكا غنديرو بالنسبه لونتربريز الرحمه. دونك غنجاوب نحاول نجاوب على لي كيسيون اللي غولاتيف عندنا. بالنسبه لا فاكتور نيميرو 432 دونك عندنا نيت فينونسي 8550 صحيحه، هي نيت فينونسي لقينا فيه دونك هذه صحيحه 8550. بالنسبه للمونطون دو تي في لقينا 1710 خطا. نيت ابي هو هذا صحيحه، نون نيت اديدوير ما كايناش. دونك هذا هو الجواب الصحيح، هو كيسيون 13. دونك هنايا فاكتور هادي نشوفوا لا كونطابيليزاسيون. المهم ابخي تنكملوا. شو دابا الفاكتور سويفونت هي لا فاكتور ديال روتور دو طونسيومتر اي 4 thermomètre défectueuse. Donc غنديرو فاكتور avoir autour de 2. يعني غنديرو واحد الفاكتور جديده اللي هي فاكتور avoir اللي المونطون بريت ديالها هو اش. قال لك رد داكشي اللي ردينا، قال لك ردوا جوج ديال، دونك ردوا جوج ديال طونسيومتر غنضربهم يعني جوج مضروبه في 500 زائد جوج ربعة ديال ترمومتر غنضربوهم في 250. دونك يعطينا المونطون بغيت اللي هو 1000. دونك شنو كنديرو؟ هادو نفسهم غنحافظوا عليهم، يعني الرميز ديال 10% غنعاود نحسبو. اعطيني عفوا هذه 2000 ماشي هذه 2000 ماشي 1000. الرميز ديال 10% اللي هو يخرج 200. دونك كيساوي النت كوميرسيال اللي هو 1800 ابري الاسكونت ديال 5%. نفس هاد لي مو هادشي خصنا نحافظ عليه، ولكن كنحسب على هاد الجديد، يعني غادي يكون هو 80 ابري نيت فينونسي غادي يكون 1710 ابري TVA الى جينا حسبناها تخرج لينا 342. دونك نت اديدوير هذه فاكتور افوار نت اديدوير هو 2052. دونك هذه هي لا فاكتور. ابخي نشوفوا لا فاكتور الاخيره اللي هي هذه لا فاكتور ديال ادريسي الرحمه فاكتور افوار 1200 درهم ديال ريستونت تي في 20%. هذا عطاكم ديريكتومون ريستورن، عطاكم الريستورن يعني 3 زير كيساوي 1200. نحسب عليه غير تي في 20%. جيت حسبت لي تي في يخرج ليا تي في 240 او ابري نيت ا ديدوير اللي هو 1440. دونك هكا اللي غنديرو بالنسبه لهاد الفاكتور افوار الاخيره. دونك غنجيو نجاوبو على لي كيسيون ريلاتيف ا سي فاكتور. دونك لا فاكتور ديال هادي نفسها الاولى كيسيون 14 لا فاكتور نيميرو
A4 يعني الفاكتور افوار A4 هادي فاكتور افوار ديالها راه حسبنا فاكتور افوار هي لقينا فيها هادشي تيسول دابا على هادشي دونك النت كوميرسيال لقينا فيه 1800 يعني هذه خطأ. النت فينونسي لقينا فيها 1710 دونك هذه صحيحة ها هي. مونطون دي تي في لقينا فيه 342 خطأ. النت ا ديدوير 1052 ماشي النت ا بي يعني هذا صحيحة. يعني شوف الصحيحة هو بي او او. شوفوا الفاكتور الأخيرة ديال الريستور لقينا في النت ا ديدوير 1440 ها هي نت ا ديدوير 1440 يعني دي صحيحة 1440 لقينا ها هو نت ا ديدوير ها هو لقينا فيه 1440 ها هي يعني هذا هو الجواب الصحيح. تو دابا نشوفوا الكونطابيليزاسيون. Pour comptabiliser la facture numéro 4321 الرحمة دوا شنو؟ الرحمة بالنسبة للرحمة راه شنو قلنا خصها دير؟ قلنا كديبيتي ماتريال اوتياج ايت اكتيفيا ريكوبيرابل. دونك ديبيتي ماتريال اوتياج ايت اكتيفيا ريكوبيرابل. هيا ماتريال اوتياج صحيحة. ايت اكتيفيا ريكوبيرابل صحيحة. هادو صحيح. دونك نفس لا فاكتور الرحمة دوا كريديتي. شنو كتكريديتي بالنسبة لنا؟ كتكريديتي بونك. وهنا ديزولي هنا درت واحد الخطأ كنعتذر حيت عندنا هذا بيي دون 3 موا يعني هنا ما غاديش نديرو فورنيسور غنديرو ديت سيغ اكيزيسيون. هادي غنديرو فيها ديت سيغ اكيزيسيون ماشي. دونك هنا ديزولي غير ما شفتش مزيان لوبيراسيون شنو فيها. دونك قال لك هنايا عندنا لو غيز دون 3 موا حيت شرينا واحد الماتريال اوتياج هذا ايموبيليزاسيون يعني دونك نديرو الكونت ديال نزيدو الكونت ديال ديت سور اكيزيسيون ديزيموبيليزاسيون ومعاه اسكونت اوبتوني هكا اللي غنديرو مع اسكونت اوبتوني هادو هما في الكريدي. دونك لا بونك ديت سيغ اكيزيسيون دونك عندنا ها هو الجواب كاينه ديت سيغ اكيزيسيون صحيحه. عندنا اسكونت صحيحه وعندنا حتى لا بونك صحيحه. هادو كلهم غيديبيتاو. دابا بوغ لونتربريز ميدياكور. دابا ميدياكور سولنا على الفاكتور افوار. دونك ميدياكور فاكتور افوار ديالها هادي شنو غنديرو في الفاكتور افوار؟ غنشدو غنقلبو هاد لي زيكريتور. غير هاد لا بونك ما غاديش نديرها يعني كليون و اسكونت اكوردي غادي يكونوا في الكريدي و فون دو مارشانديز ايتاتيفيا فاكتوري غادي يكونوا في الديبي. دونك غنقلبو لي زيكريتور يعني قلنا غنقلبو لي زيكريتور يعني غنديبيتيو الكونت ديال ايتاتيفيا فاكتوري والكونت ديال فون دو مارشانديز. دونك هادو هما لي غادي ديبيتاو. وشنو غادي تكريديتا ليسكونت اكوردي ومعاه لو كليون. بالنسبه للفاكتور الاخيره ديال لي 3 زير اوبسيوني هذيك لي 3 زير اوبسيوني كيفاش كنديرو نفس داكشي اللي كنديرو. المهم دابا شنو غنديرو هاد لوبيراسيون كيفاش غتكون غادي نديبيتيو الكونت ديال لي 3 زير اكوردي بار لونتربريز هذا ديبيتا وعاد ديبيتا معاه ايتاتيفيا فاكتوري. دونك هادو هما اجوبه صحيحه. اما الكليون كيكون في الكريدي. دونك هادشي اللي كنديرو في هاد لوبيراسيون الاخيره. لوبيراسيون الاخيره ها كنديرو نكتب لكم باش تشوفوا لوبيراسيون ديال الفاكتور ديال ريستون. دونك كنديرو هنايا لي 3 زير accordé par l'entreprise ومعاه état TVA facturé. أما بالنسبة للديبي راه كنديرو كليون
دونك هكا كنديروا ليها. نتمنى انك استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون كوريكسيون ديال ليكزامان. كان معكم الاستاذ كريم إكرومس، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.